شوفي الدار، شوفي القصر، ما فيها باس ندير واحد الدورة شرفيه في القصر ديال المساعده. اللهم ديمها ناعمة واحفظها من الزوال. البيت بحر. كي داير بيتك؟ دارك 45 متر. عرفتي انا 45 متر، 45 متر عندي في الطواليط عند المساعدة، غير في الطواليط شتيها نعسي فيها. يمكن الا كانت عندك هذه كنتي غادي تنعسي فيها بالخلا بالديك اللي عايشه فيه. 45 متر انا عندي غير في بيت النعاس، غير في بيت النعاس 45 متر. كدوشي في الطواليط، واقفة على الطواليط، على الكسعه ديال الطواليط البلديه. في خباري كلشي الحبيبه. ما تكرهيش تكوني بحال المساعده. المساعدة ما كتخلصش داكشي اللي كتقولي، زائد داكشي اللي كتقولي على سنة الله ورسوله. ضربت قصر ديال 411 متر، كي جاتك الخلصه؟ كنظن شي مساعدة كتخلص اكثر مني ومازال عطي عطي. انت حليتي واحد البسبوس، اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. هاد الطريف الخبز مرتاحة فيه على الكرسي وكنضرب الخلصه، مازال عطي عطي. شنو عندك يا طوموبيل؟ شنو عندك يا مشروع؟ مازال ما شتي، مازال المساعدة غادي تخلص وتخلص وتخلص. وشوفي ما غنوقفش الطياب، غنطيب لك لوليداتك ونصب لك لوليداتك نفرش لك لوليداتك، كلشي نديرو. واحد 3 سنين ونضرب قصر ديال 500 متر في مدينة اخرى، حيت بغيت ملي نمشي ندوز العطلة نكون تسعة. ولفت التواسع، ولفت التمراح، ولفت الراحه، ولفت القصوره. ما يمكنليش انا، ما يقدنيش حك ديال زلاميط 45 متر، ريحه القواتس وريحه الزبل من السرجم. وراجلي ولف اتساع، ولف العيشة في القصر، ما بقى يبغى يجلس حتى في شي بلاصة. وكنسافروا كيقول لي يلاه نمشيو لدارنا، يلاه نمشيو لقصرنا. انا ما غنرتاح الا في قصرنا في دارنا.